Hello, Hausmeister. Ja, bitteschön. Alles in Ordnung. Tschüss. Tschüss. Schönen Tag noch. Ebenso. مرحبا. أهلا. على الانترفون عرفت انك بتحكي عربي. وين الراوتر؟ نحن من فودافون. ايه تفضل. من هون الراوتر؟ ايه دغري على ايدك اليمين. هي الراوتر. ايه بس ممكن بعد اذنك كاسة مي؟ تكرم عينك. ايوه والله سلام. تفضل. بسم الله. والله بعد اذنك ممكن تواليت شوي؟ ايه خذ راحتك، هون على اليسار. شو اخذت وش دغري؟ لا بس مرات من هون لحالي صار وقت الغداء، يعني انه شوف شو في بالبراد ناكله. مو مشكلة، اهلا وسهلا. شو ان شاء الله تكون مرتاح عنا؟ شوي ولقيت حرام هون قلت لحالي اعمل لي قيلولة صغيرة. روح هيك، الله معك. عم شو الناس بلا ذوق هاي، هو ما جايين نصلح لهم الراوتر.